Salam, j'espère que vous allez bien. معكم مهدي انفست. في لا فيديو ديال اليوم غادي نشوفوا واحد السوجي اللي داكtualité بزاف دابا في عالم لا كريبتو. بلا شك عرفتوا اللي هو لا ديفاي 2.0. واحد المقارنه ما بين لا ديفاي 1.0 كلاسيك ولا ديفاي 2.0. غادي نشوفوا فين كاينه لينوفاسيون ديال هذا النوفو بروتوكول اللي هو اولمبيس داو. دوكو نخليكم ديكوفريو لا فيديو. الا كنتو جداد في لاشين ما تنسوش ديروا سبسكرايب. الا كنتو ديجا قدام ما تنسوش ديروا لايك. دوكو نخليكم على الفيديو. باش نشرحوا شنو هي لا ديفاي 2.0 خصنا اول حاجه نشرحوا شويه كيفاش كيخدموا لي ديكس اللي هما لي زيكسشينج ديسونتراليزي. فاش كنسمعوا على اكسشينج ما نفكروش في كوين بيس ولا في باينانس. هنا حنا في الدومين ديال لا ديفاي. دوكو كنقولوا بلي باينانس ولا كوين بيس تيخدموا بحال اللي كتخدم البنكه، يعني كاينين الناس اللي تيجيريو داكشي. اما لي ديكس ما كاينش هادشي، كاين واحد لو بروتوكول هو اللي كيجيري كلشي، واحد البروغراماسيون، واحد الكود اللي هو لا لوا باش كتخدم لا ديفاي. فهنا ملي تنقولوا ديكس كنعنيو بحال بانكيك سواب، بحال اوني سواب وبحال كويك سواب سولون لا بلوك تشين اللي مانستالي فيها. هاد لي ديكس كيخدموا واحد البروغرام اللي كيتسمى اوتوميتد ماركت ميكر. المهم ما غاديش ندخلوا في لي ديتاي تكنيك ديال كيفاش تيخدم هاد الالغوريثم. اللي خصنا نعرفوا هو ان هاد لي ديكس باش يخدموا خصهم لا ليكيديتي، يعني خصهم السيوله. شنو هي السيوله باش نوضحوها مزيان؟ هي مثلا انت مشيتي عند شي بنكه وقلتي لهم انا باغي نبدل اللورو بالدولار، وقالوا لك حنا ما عندناش دولار. هنا تتسمى هذه البنكه ماشي ليكيد. يعني نفس الحاجه بالنسبه للدكس، الا بغيتي انك تبدل مثلا اليو اس دي تي، هنا خدينا ليكزومبل ديال اليو اس دي تي بالماتيك، الا جا واحد تريدر بغى يبدل، فالبروتوكول خص يكون عنده ديجا واحد البول، واحد البيسين اللي فيها لا ليكيديتي، يعني فيها الدولار اليو اس دي تي وفيها البوليغون ماتيك. فمن كتجي هاد لا ليكيديتي هذه في الديفاي 1.0، يعني الديفاي كلاسيك، البروتوكول ما كتكونش عنده لا ليكيديتي اللي خاصه به، يعني هو تياخذها من عند الناس اللي تيتسموا ليكويديتي بروفايدرز، يعني فورنيسور دو ليكيديتي. هاد الناس هادو تيجيو تيحطوا اون بير، تيحطوا مثلا بوليغونماتيك وكيحطوا اليو اس دي سي في هاد لو بول. وبالمكافاه يعني البروتوكول تياخذ هادوك الفيز اللي تيخلصوهم لي تريدرز، كيعطيهم منهم واحد البورسونتاج، كيعطيه هاد الناس هادو اللي كيفورنيو لا ليكيديتي. لا ليكيديتي هو واحد البارامتر اللي مهم بزاف في عالم لا كريبتو، وتيهم اكثر من الماركت كاب ديال ديك العمله. لان كاين واحد لي ريسك اللي يقدر ينكوريهم هذا البروتوكول الا ما كانش عنده لا ليكيديتي كبيره. يتخيلوا مثلا ان هذا البول فيه غير 10000 دولار، يقدر يجي واحد الويل، يعني واحد الانفستيسور اللي عنده فلوس بزاف، ويجي ويشري واحد لابير. فغتكون هذيك لابير غادي تقلل في المارشي، لو بري ديالها غادي يطلع، دوك غطرى لنا واحد الفولاتيليتي في لو بري ديال لي كوين. فغالبا هاد لي بروتوكول هادو باش تكون عندهم لا ليكيديتي بزاف ويطلعوا لا ليكيديتي ويتفاداو هاد المشاكل هادو، غالبا تيعطيو واحد التحفيزات، كيعطيو واحد الانسنتيفز. يعني ضروري نتعلموا شويه اللونغاج ديال لا كريبتو، اللي هو غالبا تيكون اون اونغلي. يعني الانسنتيفز هما واحد الريوردز، هما واحد المكافآت كيعطيهم لو بروتوكول للناس اللي تيجيو تيعطيو ليكويديتي، يعني ليكويديتي بروفايدرز. فكاينين هاد الناس هادو اللي تي بروفايد ليكويديتي بروفايدرز، كيتسمى حتى بالفارمرز، ولا البروسيس كيتسمى باليلد فارمين ولا ليكويديتي ماينين. هما الناس اللي عندهم يعني فلوس كيبقاو يدوزو من بروتوكول لبروتوكول، وتيبقاو تيحاولوا يجمعوا الماكسيموم بوسيبل ديال الريوردز ولا ديال الانسنتيفز. فبيان سور حنا في عالم لا فينانس، يعني اهم حاجه هي الفلوس اللي كتدرايفي لا دوموند. وغالبا يعني هاد الانسنتيفز اللي تيعطيهم البروتوكول تيكونوا مثلا من نفس الكوين. يعني الا حطيتي الماتيك في هذا البول هذا، غالبا هذوك الانسنتيفز غادي يكونوا بالماتيك نيت. هاد الحاجه هذه كتخلق لنا مشكل، يعني هاد الناس هاد ليكويديتي فارمرز غادي يمشيو غادي يبيعوا الماتيك، فتطرى لنا لانفلاسيون، يعني كطرى واحد التضخم في هذه العمله هذه، وكيبدا الثمن ديالها تيطيح بشويه بشويه. يعني حتى هذا واحد المشكل اللي كاين في لا ديفاي كلاسيك، لا ديفاي 1.0. ثالث حاجه ان هاد ليكويديتي فارمرز ولا هاد ليكويديتي بروفايدرز تابعين، يعني كما قلنا تابعين غير الربح، يعني هما باغيين غير يربحوا. نهار غادي يساليو هاد الانسنتيفز، غادي يساليو هاد الفلوس الزايده اللي تعطيهم بروتوكول لهاد الناس اللي تعطيو لا ليكيديتي، فهما تيمشيو لواحد البروتوكول اخر، تيتحولوا، والبروتوكول اللي كاين دابا تيموت. فهنا عندنا واحد المشكل كبير بالنسبه سورتو لي بروتوكول جداد في المارشي اللي تيحاولوا ياخذوا لا ليكيديتي، يجيبوا لا ليكيديتي من الناس. توقعوا لهم هذه المشاكل ديال ان فوا تيساليو هذوك الانسنتيفز ما تيبقاش الفلوس،
التريدرز كيمشيو لجهه اخرى، الليكويديتي بروفايدرز عفوا تيمشيو لجهه اخرى وما تبقاش عندهم لا ليكيديتي في لي بروتوكول ديالهم. فهنا كيجي التساؤل الكبير، يعني كيفاش غادي نحلوا هذه المشاكل هذو؟ كما قلنا باش نلخصوا شويه لا ديفاي 1.0 هي البروتوكول ما تيكونش عنده لا ليكيديتي ديالو، تيجيبها من عند واحد ليكويديتي بروفايدرز. المشاكل اللي تيوقعوا ان هاد ليكويديتي بروفايدرز اون فوا تيساليو هذوك الريوردز، هذوك الانسنتيفز اللي تيعطيهم البروتوكول، يقدروا يميغريو. والى البروتوكول ما كانش عنده اسيد ليكيديتي، يقدر يجي شي ويل ويخلق لنا مشاكل في البروتوكول، بانه غادي يرفع على دوموند، يعني غادي يشري بزاف من لي توكن، وغادي البري غادي يولي كيفلكتوي ديال هذيك العمله. هادو هما المشاكل اللي كاينين في ديفاي 1.0. ديفاي 2.0 جاب واحد الحل، واحد لينوفاسيون اللي هي ان البروتوكول يشري لا ليكيديتي خاصه به. فهذا هو البرانسيب ديال ديفاي 2.0 اللي معروف. يعني البروتوكول اللي خرج بهذه اللي اول مره هو اولمبيس داو. فكيفاش كيخدم هذا البروتوكول هذا؟ يعني هو البروتوكول اون سوا راه معقد بزاف، غادي ندير عليه واحد لا فيديو بوحدو باش نشرحوا اون ديتاي يعني اولمبيس داو كيفاش تيخدم. هنا غادي نعطيكم غير واحد ليدي على كومون سا سباس وشنو الفرق ما بين ديفاي 1.0. كما قلنا هنا عندنا واحد البول ليكيديتي. فهنايا لو بروتوكول شنو تيدير؟ تيبيع لك واحد توكن اللي كيتسمى ستيبل كوين، يعني ان كوين ستابل، تيبيعوا لك بتخفيض الا انت عطيتيه لا ليكيديتي. فهنايا الناس تيجيو تيعطيو لو بروتوكول لا ليكيديتي، يعني بحال تيشريها، وهو تيعطيهم ماشي تيشريها بلو فون، ولكن تيعطيهم لو توكن ديالو اللي هو او اش ام اوم. تعطيه لهم بواحد ديسكاونت، كيعطيهم بواحد مثلا موا 10% ولا موا 4%. و هذاك ستيبل كوين يمكن لك تستيكيه وتاخذ عليه واحد الريوردز. يعني هنايا البروتوكول كيولي عنده لا ليكيديتي ديالو خاصه به. وحتى لحد الان يعني البروتوكول ديال اولمبيس داو عنده 99.88% من لا ليكيديتي اللي خاصه به، يعني البروتوكول هو اللي كيتحكم فيها. فهذا البروتوكول هذا محكوم من واحد داو، واحد الناس اللي كتسمى داو، هو Decentralized Autonomous Organization، اون اورغانيزاسيون اوتونوم ديسونتراليزي، اللي هما الناس اللي شارين اللي عندهم هذاك الاون توكن، يعني هما اللي تيفوتيو وتيديسيديو على شنو غادي يطرا وكيفاش غادي لي بروبوزيسيون كيفاش غيخدم لو بروتوكول. فهنايا عندنا واحد لينوفاسيون اللي شديده بزاف. فالمره الجايه غادي ندخل لها اون ديتاي وغادي نشرحها بالتفصيل. ولكن يمكننا كمان نبسطو. يعني اولمبيس داو صايب واحد لو توكن كما قلنا اللي سميتو اوم. هاد اوم هو ديما مدعوم على الاقل بواحد $1. $1 اما يو اس دي سي اما داي. ولكن هاد التريزوري ديال هذا البروتوكول حاليا دابا فيها 700 مليون دولار. هادشي كيعني حاليا باللي واحد اوم مدعوم ب $178. يعني ديما هذاك التوكن ديال الاوم ديما مدعوم بواحد لو مونطون ديال الفلوس. باش تجمع هاد الفلوس، يعني لا تريزوري ديال اولمبيس داو كتبيع عليك واحد الضمانات اللي هما الا حطيتي عندهم لا ليكيديتي مثلا بحال داي ولا ايثير ولا شي كوين كما يكون، كيديروا لك تخفيضات على اوم كما قلنا. يعني من هنا هي كتجيب لا ليكيديتي. هنا الريسك اللي انت كتاخذ وانت مانفيستي في هذا البروتوكول هو ديال ان التوكن اوم انه يطيح في الثمن. الا طاح في الثمن هو كما قلنا مدعوم في الاصل مدعوم بواحد $1، ولكن مع لا تريزوري ديجا جمعات 700 مليون دولار هو مدعوم ب $178 حاليا، يعني في لا دات اللي انا مصور فيها لا فيديو. وهو دابا تيسوى في المارشي يعني $800. علاش؟ حيت كاين واحد لا دوموند عليه. لو ريسك اللي انت كتاخذ هو انك تخسر هذيك 800 ناقص 178. يعني البلافون، يعني الفلور برايس اللي تقدر انت تخرج به من تبيع به ذاك التوكن هو 178. مي الا طاح لو بري يعني انت غتخسر هذيك لا ديفيرونس ما بين الثمن اللي شريتيه فيه والثمن ديال الفلور برايس. يمكن لك تستيكي اون وتربح عليه واحد الاي بي واي اللي كبير بزاف، اللي واصل دابا 8000% ديال الاي بي واي. يعني اي بي واي هو روتور سور انفستيسمون انويال، فهمتي الربح ديالك في العام. وهذا راه ريفولوشنير، 8000% في العام راه كثيره بزاف. فهنايا البروتوكول علاش هذا الاي بي واي تيكون كبير بزاف؟ لان البروتوكول عنده الحق انه يمينتي، يعني يخرج واحد اوم الوقت اللي غادي يكون فيه $1 في التريزور. يعني $1 يمكن لها تمينتي ليك واحد اوم جديد. فهنا ستيك ريوردز كيكونوا هذاك الغوتور ديال ستيكين تيكون طالع بزاف. فهنا وصلنا لا فان د لا فيديو. وبيان سور هذوك لي بروتوكول مثلا ديال وندرلاند ولا هيكتور داو
ولا كما كتسمعوا تايم اكسيتيرا. كتسمعوا هاد السميات هادو دابا كاينين في لي ريزو سوسيو بزاف. هادو غير دي فورك. فورك شنو هو؟ ان ديريفي ديال ان بروتوكول، يعني سي لي ميم كونترا، سي لو ميم بروتوكول، غير تيكون في نوتر بلوك تشين. يعني وندرلاند راه سي اون فورك، يعني سي ان ديريفي ديال هذا البروتوكول انيسيال اللي هو اولمبيس دا. فوالا وصلنا لا فان د لا فيديو. كما قلت لكم كنوعدكم ان لا سيمين زعما في هذه لا سيمين غادي ندير واحد لا فيديو اكسكلوزيف على اولمبيس داو. غادي ندير لكم لي استراتيجي اللي تقدر تدخل بهم في هذا البروتوكول ويكونوا زعما رونطابل. خلوا لي كومونتير الا كنتو فريمون بغيتو هذه لا فيديو وبغيتو نكملوا في هاد لا نوفيل ترند، يعني لا نوفيل انوفاسيون ديال عالم لا ديفاي وعالم لا كريبتو. ما تنسوش ديروا لايك، وبالنسبه للجداد ما تنسوش ديروا سبسكرايب. نشوفكم على بروشين فيديو ان شاء الله. ساليو.